شباب ابي عم يتصل وزنه شوي. خد راحتك. تمام. الو ابي ايه؟ لا قاعد مع معك الشباب. سيجاره بس؟ سيجاره بس سيجاره. بدر لك شو انت شو لا ابي لا هذا صوت الفيلم، عم تابع فيلم. معلم بس حساب الارجيل بس انت حتدفعه يعني ما لا ابي لا، لك صوت الفيلم هذا يطلع لك. يلا سلام. انت شبه اجى على البيت يلا جاي طول بالك. مين سلام. ابوه هذا؟ شبك صرت بنت انت؟ صحيح انت تحولت شبك صرت بنت وانت شو عرقيل شو؟ ما كنت بعرف انه ابوك يا زلمه. رايح على البيت؟